والله انا شايف محبة الناس الغامرة وتأييدها بكمية اليوفط اللي بالملايين دي في كل حتة في مصر حقيقة حب غامر. ولكن انا سؤالي طيب، ايه اخرة اليوفط دي يا جماعة؟ هي الانتخابات يوفط بس؟ مفيش كراتين طيب عشان الناس الغلابة؟ طب على فكرة هو مفيش غير مرشح واحد، هي هدف اليوفط الكتير عشان نداري على يوفط حد تاني؟ ما هو مفيش حد تاني اصلا. فاليوفط دي ملهاش هدف. طب هل هو على سؤال حد من الناس اللي ما بيعملش يوفط مثلا بيته بيتخرب، شركته بتبوظ، او موظف مثلا ما بيعملش يافطة، ما بيترقاش، ما بيترفد، حاجة بتحصل من كده؟ يعني في حاجة بتحصل احنا مش فاهمينها ولا ايه؟ طيب غير كده في حتت ما بقاش فيها مكان ليوفط، ولسه بقى 10 ايام على الانتخابات، هنعمل ايه ال 10 ايام دول؟ هنقعد نتدلع؟ خلصنا اليوفط، غرقتوا البلد كلها يوفط، نعمل ايه احنا غير اليوفط؟ طب هل مطلوب نوصل لعدد معين من اليوفط؟ طيب لو ما وصلناش لعدد اليوفط، انا عارف ان هي كانت عدد، مش هي كانت عدد توكيلات، توكيلات في مجلس الشعب، بقت عدد يوفط دلوقتي؟ ما انا مش فاهم ايه عدد اليوفط ده. يا جماعه انتخابات ما فيهاش غير مرشح واحد، وعارفين ان هو ناجح من قبلها، وكل الناس مؤيده ومسحولين، احنا اصلا في الحرب وكل حاجه معروفه من اولها. ايه لازمته اللي احنا بنعمله ده؟ طب والله فلوس اليوفط دي تتصرف في شويه كراتين، الناس اولى، الناس الغلابه اولى، ومش هنتنمر عليهم عادي، كان على الاقل يبقى في حد استفاد. ما احنا عارفين كده كده ان خلاص اللي هيحصل في الانتخابات، احنا مكملين في الطريق الوطني الصحيح، ما اختلفناش. كفايه يفط.